فاكرين في 2015 لما المخبر خد ألعاب إلكترونية وعمل إنها لقطات حصرية للضربات الروسية في سوريا؟ وقتها كانت فضيحة عالمية ومدوية. خليني أوريكم روسيا. روسيا ما بتهزرش. الروس وروني الضرب عملوا إيه الروس؟ دي روسيا، نعم، ده الجيش الروسي، ده السلاح الروسي، ده بوتين. لا لا لا، ده أنت هتشوف دلوقتي فيديو مرعب مرعب أهو قدامنا. شوف الروس عملوا إيه. كل وسائل الإعلام العالمية تحدثت عن هذا الفيديو اللي كان فضيحة عالمية بامتياز. طب فاكر التلفزيون السعودي لما جاب فيديو وقال لك عمليات تنظيف في إمارة الرياض عشان الوباء وكده؟ وطلعت الفيديوهات مسروقة من الدوحة وقتها برضه، والفضيحة كانت شرق أوسطية. في حدود طرقات مدينة الرياض، وتتوقف عند الإشارات والتقاطعات لتكثيف عمليات التعقيم. جرى تنفيذ تلك الأعمال في 12 طريقا خلال اليومين الماضيين، شملت أرجاء متفرقة من مدينة الرياض. تتساءل الآن ولك كل الحق، وما الفائدة من استعادة تلك الذكريات التعيسة؟ أبدا. حاولت مصر والإمارات بكل الطرق غير المباشرة الإيحاء أنهم وراء قصف قاعدة الوطي، ولم تمر 48 ساعة مؤمن إلا وتفجرت فضيحتين جديدتين عن الأكاذيب والتدليس الذي يمارسه إعلام محور الشر. فجر فضيحتين وليس فضيحة واحدة. الفضيحة الأولى متعلقة بالفيديو الحصري اللي استخدمه خالد أبو بكر وآخرون ليدلل به على أن السيسي له يد في الضربة بتاع الخط الأحمر، الشريط الأحمر. ما هو اللي معاه فيديو حصري أكيد هو اللي ضارب. هكذا حاول أن يروج خالد أبو بكر ورفاقه، ومحدش عارف يعني إيه الموضوع. بص شوف الضرب، وبص شوف أنه وجعهم قوي النهارده، وبص شوف الدقة. أعداد القتلى بالعشرات. الضرب نعم. كانوا من خبراء الامن والاستخبارات على راسهم مدير المستخبرات، وهي هتفوقه جامد لان هو فاكر انه طالع في نزهه اهو. يعني الجيش الوطني الليبي بيقول لك ادي الضربه اهي، وتمت ازاي وامتى وكل حاجه. الضربه لم تكن متوقعه. الضربه جاءت في الوقت المناسب. طبعا غني عن البيان. لا اللي كان بيقراه خالد واخواته من دماغهم، قلت لك كانوا حريصين جدا انهم ما يخرجوش عن النص، وخصوصا خلوده لانه عارف تماما جزاء التعريضات الخاطئه. الكلام والفيديو والسيناريو كله مستلمه من العصابه. اهو الفيديو ده بقى طلع من 2017، استخدمه المتحدث العسكري للقوات المسلحه وما زالت تشيره الصفحه الرسميه للقوات المسلحه. الفيديو ده استخدموه سنة 2017 ليدللوا بيه على ضربة قام بها الجيش المصري في ليبيا ردا على مقتل مصريين هناك، لو كنت ما زلت متذكر. 2017 استهدفت عددا من تجمعات العناصر الإرهابية داخل الأراضي الليبية بعد التنسيق والتدقيق الكامل لكافة المعلومات، وأسفرت الضربة عن تدمير كامل للأهداف المخططة والتي شملت مناطق تمركز وتدريب العناصر الإرهابية التي شاركت في التخطيط والتنفيذ للحادث الإرهابي الغادر الذي استهدف عددا من المواطنين بمحافظة المنيا. 2017 مع 2020 ما تفرقش يعني، والضربتين في ليبيا ما جراش حاجة. فجر، بقول لك فجر. الفضيحة التانية الفيديو اللي استخدمته القنوات العربية واخواتها وعلى رأسها الحدث، وأكدوا برضو إنه فيديو حصري لضرب قاعدة الوطي. كان في قصف لقاعدة أو منظومة الدفاع الجوي في قاعدة الوطية. قصف قاعدة الوطية الجوية والتي أسفرت عن تدمير عدد من منظومات الدفاع الجوي والآليات التركية. أن هذه الأجهزة لا يتم تشغيلها من قبل الليبيين، ويتم تشغيلها بالتأكيد من قبل خبراء أتراك. عندما يتحدثون عن سقوط طربونة وعن سقوط الوطية في ساعات يتجاهلون تماما أن الجيش الوطني الليبي. وسبحان ربك اتفجرت الفضيحة التانية لما شباب صغير
15 و16 سنة تقريبا، ولاد خالة نفس الشباب اللي فضحوا أحمد موسى في الفيديو بتاع الأتاري الأولاني. الشباب الصغير ده اكتشفوا ان الفيديو متاخد من لعبة المحاكاة العسكرية أرما 3، اللعبة الشهيرة على الإنترنت. بالأمس تساءلت عن موضوع الفيديوهات تحديدا. كان يشغلني كيف لتلك الضربة والتي يتفننون في عرض كل تفاصيلها وخطواتها، 9 ضربات، اتفجر كذا، كيف لكل تلك التفاصيل ومن يمتلك كل تلك الأخبار ألا يصور تلك الضربة؟ تساءلت عن ذلك كثيرا. قاعدة الوطية اللي تعرضت للقصف، احتفل الإعلام المصري والسعودي والإماراتي، استمروا لأكثر من 24 ساعة يتضاربوا ويخبطوا في بعض. عايزين وسيلة إعلامية واحدة، إلا إذا اعتبر سكاي نيوز عبرية وسيلة إعلامية، أو صدى البلد صدى البلد إني مثلا كان في ارتباك شديد مش عارفين يقولوا إيه، ولا حتى الجنرالات الأشاوس عندهم حد يجرؤ إنه يقول مين اللي قصف والقصف ده جه منين. الجيش الليبي لما حرر بمساعدة لوجستية تركية قاعدة الوطية كان على رؤوس الأشهاد، والناس كلها احتفلت وقالت لك احنا بنحرر اهو، والفيديوهات اهي، واحنا ماشيين اهو وبنحتفل اهو، واحنا اللي عملنا كده. زي بالظبط زي ما قلت لك الحمل الحلال والحمل الكاذب، جوبلز، تأصيل العبث. فانت كبني ادم يعني بسيط جدا، جاي مطحون، يومك صعب جدا، دنيا حر، كورونا بتاع، العيال عايزه، فتيجي إذا ظروفك دي سمحت إنك تتابع، فبتقلب فلقيت العبرية وسكاي نيوز العبرية وصدى البلد المصرية والنهار الملوخية، وكل دول بيرددوا نفس تأصيل الخزعبلات. ترتبك. وعجبني جدا فيديو مسخرة، يعني جايب لك الطيار وحاطين عليه أغنية بنت الجيران بيحتفل وهو راجع بتجيب بنت الجيران. يا جماعة إيه ده؟ الناس دي بتعيش اللي على المؤامرات والأكاذيب. والله وما عداش 12 ساعة على تلك الكلمات إلا وفضح ربك تلك المؤامرات والأكاذيب بفضحتين وليس بفضيحة واحدة. أليس في وجوهكم ماء أم أنها صنعت من الجبس؟ ببساطة من يزعم أنه يخبر الناس بالحقيقة لا يحتاج أبدا لترويج الأكاذيب، خصوصا لما تكون فيديوهات. الله غالب.